صدق او لا تصدق، هذه هي توده مين محمدينو اللي هتز لها الراي العام الوطني، وصلت الصرخة ديالها للبرلمان المغربي في ظرف ديال 16 ساعة من بعد ال live اللي كانت درتو انا وتوده، وفي البلاصة فين لقينا محمد مسكين مشنوق. توده اللي بغات تقول لكم اليوم تعرضت لاكبر عملية نصب واحتيال. نعم، استغلت توده، تشتت الدار ديال توده. قاضي التحقيق الحمد لله انه واحد النبأ خير ديال ان القاضي عطى التعليمات ديالو باش ان الجثة ديال محمدينو يعاودوا لها التشريح، ولكن ماشي هذه المصيبة. المصيبة ان توده كانت غادي تموت يقتلها شي واحد بفاس. هادشي ما كنتوش عارفينه. توده ضربات بالتصرفيقه حتى طاحت، هادشي ما كنتوش عارفينه. توده داو لها مليون قل 3000 ريال، وعاود رجعوا عندها وقالوا لها زيدي لنا 10000 ريال راه شي مسؤولين غادي نعشيوهم، وعطات 10000 ريال. توده ما ميجرانا توده مثل مشاكل توده. مشاكل نوريا زاد نجنوم لا راه غيتتر الفلوس، يتدار الفلوس غاس 100. هادو مشاكل تنعيشهم مع هذا الراجل اللي نحاز البوق من هادو مشاكل تنعيشهم انا وهذا الراجل اللي ادعى بانه تيعاونني. تيعاونك في سبيل الله؟ لا، راسنا كاع الفلوس. لا، كنت نعطيهم الفلوس انا من يدي. شحال عطيتيهم د الفلوس؟ عطيتو 100000 ريال، عاود دا 50، عاود دا 30، عاود 10 ديال، وعاود جا عندي قال لي زيدي 10000 ريال، عاودوا 7000 ريال اخرى. اذا المجموع مليون قل 3000 ريال وزيد عليها 10000 ريال. توده قلتي لي كان غادي يقتلوك، شكون اللي بغى يقتلك توده؟ الاثنين نيف كانت شي وبارك ضربني بالتصرفيقه وهز عندي الفاس وجرى عليا. سي غير وين ولا خسر روحي وانا راني هربت بروحي، هربت بروحي وهزيت ولادي وهربت وهاجرت. توده ما غادي يستيني السيد الوكيل الملك. هذاك الستور غادي يمصلح. تنتمنى من وكيل جهة الملك يفتح تحقيق. مشات شحال مشى لك؟ مليون وقل 3000 ريال وزيد 10000 ريال. فحشومه وعيب وعار، حق الرد مكفول للطرف الثاني. خوتي المغاربة، محمد تيتعذب تحت الارض وامو كتعذب فوق الارض، فالله يشد الحق في شكون اللي كان السبب.